بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله والقرآن سبحان الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله.
لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها وما بناها والسماء وما بناها صدق الله العظيم. ما شاء الله.